عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ اموركم مزيانه؟ صحيحتكم بخير؟ غبرت البنات، ان هاد القناة ما بقاتش، يعني ما بقاتش مفعله عندي، يعني واخا كنحط فيديو راه ما مستافده ما رابحه منه حتى درهم، هي كنحطو صافي. لقيتونا البنات، عندنا 6 وعندنا الشتا تبارك الله، عندنا 6 العشية صافي. شوفوا مشيت كتتقديت في بيم، عرفتو كلشي غالي، كلشي غالي. شوفوا خوتكم شنو لبست. دابا غادي للدار وانتم معايا وصافي البنات. عرفتو عندنا تبارك الله طيح الثلج، شحال بقيت صورت معاكم، قلت نشارك معاكم هاد العشية فيديو خفيف هكا، روتين ديال العشية. المهم نقاد بعدا غنمشي للدار نقاد التقضيه وندير معاكم العشاء. ها نتوما معايا والبرد ما عرفت بقيت حسيت بهم البنات، عرفتوا واحد البرد قاصح. تصوروا هنا اي هاد الشيء ما فيه لا produit ديال الكوزينة حتى حاجة، والله العظيم خليت 1000 ليرة، 1200، 1200 pardon، 1200 اللي خليت. ايوا واش نديرو؟ ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. صافي البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شوفوا السما كي دايرة، جو زوين، واخا كاين البرد مع الثلج، كاين البرد داك البرد، ولكن الجو زوين. تعاودوا اموركم هانيه. انا شحال بقيت حطيت الله خي الله دار ليا الرعده كيجري بالشورط، وشحال انا بقيت مشيت ضربتها جريت وجيت والله. شحال انا بقيت خرجت درت sport، دايرة الصمطه وكندير les gants، داك les gants في الدار كنلبسها، انا كتباني ترى لابسها شوف، ولكن شحال بقيت خرجت درت sport وبقيت خرجت الدار، حيت عندنا الثلج وعندنا البرد وكل واحد ساد عليه في دارو. لا كنت البارح عند صاحبتي، خرجت انا وياها، كان شوية الجو زوين، خرجت انا وياها كان ما صورش معاكم، ما بقيتش كنصور انني ما بقيت رابحه والو في هاد القناة، فهمتوا؟ صافي البنات، يلا وصلت للدار، شو عطينا هو السير، شوفوا كاميرتي خايبة. وصلت لداري، عرفتو راه فم الباب ديال العمارة حالته، عرفتو علاش؟ مع جالس البنات اللي ما عندهاش الطوموبيل او ما كتسوقش وكتبغي تخرج تقداو، مسكينه شوفوا انا خادمه الماكينة، كتخرج تقدا وما كتلقاش اللي يعاونها في هز معاها داكشي. حتى الطوموبيل ديالي quatre-quatre، ال quatre-quatre ديالي انا، ال quatre-quatre ديالي شتا احسن quatre-quatre، مساند الرسمي ديالي في هاد البلاد. اشو كنتقدى فيها والله العظيم كتهز ليا، عاود ما نتكرفص مع المياك ومع صراحة كتهز والله العظيم البنات، لا كتهز تنحيد هذا. صار ما مشيتش تقديت، دابا نسيت في هاد التقديه، هادشي تخربق ديال الفطور هادشي خاصني، كان خاصني، وكل مرة كنقول اليوم غنمشي، غدا غنمشي، اليوم غنمشي، غدا غنمشي. الشهر سالا، الشهر البنات سالا وانا ما مشيتش تقديت. ايوا صافي دابا هنرتب وغنشارك معكم العشيوه ديالي. شكرا على الميساجات اللي كيصيفطوا ليا البنات، شكرا لكم البنات اللي كيتواصلوا معايا في الخاص حتى هما، شكرا لكم. لا تقول لي وحده شي دخل دايرة الاخوان، انا مدايره الاخوان لا والو، دايرة فولار. من غدا تلقاوني حيدتو مع البنات البرد وانا عندي الشقيقة. شوفوا راه دابا ودايره باندا. صافي غنمشي البنات نستف هذيك التقو ديالي جبت كاملة وغنشارك معكم العشاء. وقلت لكم شكرا للبنات اللي كيسولوا فيا في الخاص والفيديو اللي كنت حطيت الاخر فيديو كنت حطيت الدعم ديال البنات وتفاعلوا. الصراحة انا ما خدامه لا على فيديوهات لا حتى شي حاجة، كنحط الفيديو وكنخليه باش ندور الخامس. كي قلت لكم بنات انا كنصور وكنحط صافي وكنخلي، انا ماشي كنبقى خدامه على الفيديو ولا شي حاجة ولا partager ولا لا، كنصور الفيديو ونرميه ونخرج بحالاتي. وراه هذوك الفيديوهات اللي انا حاطه لكم راه عندي قدام، راه حيتاش انا هاد القناة ما بقاش كتدخل ليا والو، ما توقفت تلغات، الله ياخذ الحق اللي كنت به. صافي بغيت نثبت التليفون، فداك الشيء علاش هكا مزيان. داكشي علاش البنات بقيت خدامه على حتى شي حاجة، انا كنصور وكنحط، كنصور صافي كنخرج بحالات. هادشي اللي كاين، فهمتوني؟ نوريكم اش قديت، ولكن كلشي البنات غالي، كلشي غالي، كلشي ولا كلشي غالي. اول حاجة الخبز ديال النخاله ديال الطوس، الله يسمح لي ما خاصنيش نرمي نعمه الله. شفتوها هنا جبت كنافه خما ماشي بحال ديال الزرقاء، ديال الزرقاء زوينة اللي كتاكليها زوينة. مطيشه، هذا البنات الدجاج بلاصوص هكا بعد الوقت كنديرو في العشاء، كاشير هذيك مورتاديلا، هنا حتى شي 4 انواع. وهنا البنات الطون، خنور، هذا البنات كيكس ليا انا زعما راني مبعده من السقاطه، الحليب، عرفتو كلشي غالي حق الله العظيم، ولا كلشي غالي. هذا كاشير، هذاك مصابيله ديال الدجاج، هنا البنات الجبن. هذا البنات داير زوين، هذا داير بحال جبلي، هذا بحال جبلي بحالو تقريبا. انا ما عزيز عليا الجبلي ديال المغرب، عزيز عليا هذا داير بحالو، ولكن كتحط دير فوق منه العسل. هذا الجبل عادي جبت منه. وهذا العواصير، انا بعد ما الله عرفتو كنقول اش نسيت ليبطون، كنقول اش نسيت ليبطون، جبت القهوة ونسيت ليبطون. هذا البنات مصر الدرع كيقولوا ليه من مصر. هذا عصير حتى هو صافي. هذا الزيتون، هذا زوين، هذا الزيتون البنات هذا زوين كيعجبني. وهذا البنات الجبن، هذا هو جبن هاكا هو مع الفطور. واخر حاجة جبنا قهوة نسكافيه، راه كنطوع. وهذا هذا وهذا هذا البنات الروز. شوفوا انا كنت كنجيب 5 كيلو ديال الروز، ولكن الروز دود ليا مؤخرا، لقيته دار ليا الدود، فوليت كنجيب غير هذه كيلو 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 بارك سالي ونجيب منه كيلو. هذا العدس الاحمر زوين، وهنا برغل، وهذا oops هذا الروز صافي. هذه هي تقضيتي. هذا انا التليفون تعالى انت. هذه البنات هي تقضيتي ديال اليوم. نريحها انت شو. هذه تقضيه اليوم. دابا غندير هذا الدجاج اللي جبت. مشرمل ومشحر. غنقطع معايا بصيله وشوية زيت البلدية، غنديرو في المقله وندير حدا شليضه وصافي. هذا هو عشايا، حيت كاينه بوحدي، فهمتوا؟ اللي درت هو هذاك غيتكل. فالبنات هذا هو هذه التقضيه ديالي. صراحة كلشي غالي والله العظيم الا كلشي غالي. هادشي كان هاد التقضيه هادي من قبل هنا، قبل 5 سنين. دابا قبل 5 سنين ملي جيت انا، قبل 5 سنين انا طردقت العسل، طردقت العسل، طردقت الميكه ديال العدس قبل 5 سنين البنات. هاد التقضيه كاملة كاملة هادشي دابا ما كتفوتيش فيها 200 ليرة، 150 ليرة. قلت الله اكبر، شهادة الحق. قبل 5 سنين. دابا هادشي كامل 1200 ليرة، 1200، 1300 ليرة. المهم الوراقه محطوطين تما، خلصت ب la carte. عايزين نشوفوا شي 500 درهم، 500 درهم مغربي. يعني هاد الشوي فيها والو، عرفتي الشو حق الله العظيم بقيت كنشوف ما جبت فيها لا التيد ديال الحوايج، ما جبت فيها داك المكعبات ديال الماكينة ديال الماعن، ما جبت فيها جافيل، ما جبت فيها داك ال produit اللي كنمسح به الدجاج، اللي كنمسح به بلاكارات، ما جبت شحال من حاجة ما جبتهاش. يعني حيت داكشي عندي ما جبتوش. اما الا بغيت نجيب داكشي خاصني على الاقل واحد 2500 ليرة او 3000 ليرة، شي 1000 درهم بحال هكا. ايوا هاد العيشة في هاد البلاد لا بلاد تحمر الوجه، ولا عيشه تحمر الوجه، ولا فلوسهم تحمر الوجه. الله يلطف وصافي حق الله. ما نكذبش عليكم، انا كنفكر غنخرج من هاد البلاد ان شاء الله، لا كتب الله تعرفوا من بعد فين غنمشي. ان هاد البلاد ما عطاتنيش والله العظيم. دابا 5 سنين انا ما درتش فيها شي حاجة تقول عطاتنيش. نتسنى الوراق يخرجوا ليا البنات وغنزيد من هاد البلاد السعيدة. هادشي اللي كاين البنات. هاد المكعب ديال ماجي ديال كنور، كنقولوا حنا كنور في المغرب، كيقولوا هنا. هاد المكعبات كنت كنجيبهم انا هادي كاملة 3 ليرات، 3 ليرات. ديك الوقيته كانت 30 درهم، حيت كانت الليرة غير طالعه. هادي دابا ولات دايرة، هادي دايرة 39 ليرة، 39 ليرة. اي هادي بوحدها بجوج ديال اللحم وديال الدجاج، انا كنستعملهم بزاف في الطياب. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. عارفه راسي غبرت عليكم، مبقيتش حطيت والو، ولكن مثلا راه مبقيت كنربح والو. هاد القناة موقفه، فتحت قناة اخرى، هي ديك القناة الاخرى حتى باقا ما تفعلتش، باقا بحال هاد القناة. وتا الاخرى مبقيتش كنحط فيها مؤخرا، وكدت شوية، كنت عيانه شوية، ما بقيت حطيت، ما بقيت شي حاجة. ان شاء الله نرجع معكم بقوة، فيديوهات زوينين، نبارطاجي معكم حويجات زوينين ان شاء الله الا بغى الله. وما نطولش لكم فيديو، درت معكم فيديو خفيف. غندير البنات العشاء، نقدر نصور معكم العشاء اش غندير. ندير هاد الدجاج هذا كيجي زوين ومعاه شليضه وصافي. هذا هادشي اللي غندير. اختكم دايرة الريجيم، دايرة الريجيم. فهادشي اللي كاين البنات. نقول لكم السلام عليكم، نتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.